اليوم فقراتنا بتكون كثير حلوة عن العمى الصامت في القطط. قد مرة سمعتوا عن العمى الصامت يصيب القطط؟ انت كمربي قطط تعرف ايش قد هي مرحة وتحب اللعب والاستكشاف، واذا رميت اي شيء يمها يتحرك تلحق وراه. فجأة لقيتها جالسة في طرف تروح يمها تخاف، واذا ترمي اي شيء يمها تحركه ما تلحقه، تدور حوالين نفسها تدعم في الاغراض. في هالحالة عليك شو تسوي؟ توديها عند الدكتور البيطري، ممكن يكون عندها العمى الصامت. شنو العمى الصامت دكتور؟ ليش تقول العمى الصامت ما تقول العمى وخلاص؟ اول شيء القط اول ما انولد يكون سليم، ما عنده اي مشاكل في النظر علشان اقول لك انه هو مصاب بالعمى، من قبل ما صار عنده اي التهابات حاده او امراض تصيب العيون. وغير كذي انه ما في اي خدش او جروح بسبب تشاجر مع قطط اخرى، او ما تشخص انه هو مصاب بداء السكري او مثلا امراض الكلى. على اساس كذي اقول لك احتمال يكون عنده العمى الصامت. العمى الصامت نوعين، يا كلي يا جزئي. شلون دكتور كلي يا جزئي؟ جزئي معناته انه يفقد نظره بشكل تدريجي، وانت ممكن ما تلاحظ هالشيء، فتأقلم القطو على انه هو فاقد النظر بشكل تدريجي. اما اذا صار بشكل سريع من الصدمه تلقى خايف ويدور حوالين نفسه. انت كمربي تبي تلاحظ هل اللي عندك مصاب بالعمى الصامت او غير مصاب. شنو عليك تلاحظ؟ راح تشوف تغيير في شكل وحجم العين، شكل القزحية، عوائق على سطح العين، جحوظ العينين. راح تشوف افرازات او التهابات ما تروح خلال يومين. راح تلاحظه انه يخاف من مصدر اي صوت مزعج بشكل مبالغ فيه. وغير كذي راح تشوف ان عنده جحوظ في العينين، تلاحظ هالشيء واضح عليه. خلونا نعرف مع بعض شنو الاسباب الشائعة للعمى الصامت. الالتهاب العصب البصري يؤدي الى الوقوف عن العمل، يؤدي الى العمى. واكثر سبب شائع هو ارتفاع ضغط الدم، يسبب نزيف في انفصال الشبكية مما يؤدي الى العمى. وغير العدوى الفيروسية، وغير الداء السكري او امراض الكلى، وايضا المشاكل اللي تصير في الدماغ مثل التورم والالتهابات. هني من الضروري أأكد لكم أن لازم تودونا عند الدكتور البيطري. احنا الأطباء البيطريين راح نسوي كالتالي: راح نفحص العينين بمنظار دقيق، وراح ناخذ اختبارات مثل تحليل البول والدم الشامل، نتأكد هل وجود أمراض أساسية تؤدي إلى العمى مثل أمراض الكلى. وغير كذي إذا اشتبهنا أن في مشكلة في الدماغ راح ناخذ مسحة في الدماغ. دكتور، يوجد علاج للعمى الصامت؟ على حسب الحالة يوجد العلاج، لازم احنا نهتم فيهم وندير بالنا قبل ما تصير المشكلة أكبر من كذي، لأن بنحتاج إلى طبيب متخصص في طب العيون البيطري مثل الدول الحديثة في المجال. لنفرض أن المربي أهمل اللي عنده وصابه العمى الصامت، وصاده عمى للأبد، ايش راح يسوي؟ طبعا ما راح يرميه في الشارع، راح يوفر له الحياة السعيدة. واذا وفر له هالشيء يا الله ايش قد هالشيء حلو ويبين معدنه الانساني الطيب. نفترض انه يخليه في مكان، في غرفة ما فيها كثير اشياء عوائق ممكن يصطدم فيها، ولازم انه يتعامل معاه بشكل تدريجي لين يجرب يمه، يكلمه، يلاطفه، يشتري له الالعاب اللي مثل الجرس اللي تطلع اصوات، ما يخليك الا ياكل وينام يحس بالاكتئاب. وغير كذي لازم نعرف ان القطط كثير راح تعتمد على حاسة الشم، في مخالبها غدة تفرز رائحة هي تميزها، تعرف وين طريقها. فشيء جميل ان انت راح تهتم في هالمخلوق، وجزاك الله الف خير.
وصلنا لختام الفقرة، أتمنى أن هي عجبتكم، ولازم دائما أنا أكرر لكم هالشيء، أن وجود الحيوانات في المنزل سعادة كبيرة لكن مسؤولية غير سهلة، وانت عشان تكون قدها دير بالك عليها وواظب في الفحوصات الدورية لها عند الطبيب البيطري عشان تتأكد من سلامتها. أشوفكم في فقرة ثانية، معكم الدكتور هاشم طبيب بيطري.